يسعد مساكم ورمضان كريم يا رب. رح نعمل ليموناضة كتير كتير طيبة لرمضان. قشرت الحامض، جبت 2 كيلو حامض وحطيت فوقهم كبايتين سكر، أخدنا القشرة البرانية بس، وهيك بنخلي الحامض، بنشيل عنه القشرة البيضة كتير منيح لأنه البيضة هي المرة بتعطي مرار للليموناضة. وهلأ بدي أفرك القشر مع السكر، حطيت كبايتين سكر، فيكن تحطوا أكتر أو أقل. نفركن شوي مع بعضهم لحتى يطلع الزيت تاع القشرة، وهيك قشرتهم وحطوا فوقهم، بنخلطهم مع بعضهم. وبدي احط فوقهم لتر مي واتركهم تقريبا ساعتين 3 لحتى يذوب السكر. وبعد ما داب السكر بدي اعملهم بالخلاط، او اذا عندكم مكنه من هاي فيكم تخلطوهم فيهم، وبعدين بدي صفيهم. نصفيهم كتير منيح. بسم الله، 2 كيلو حامض عملوا كمية منيحة من الليموناضة. وهلا بدي اعبيهم بالقنانة. السكر تاعهم كتير منيح، فيكم تحطوا تلج بيطلع السكر خفيف اذا حطيتوا تلج. هلا طلعت الكمية، وبعد في شوي ححط فوقهم شوية نعناع واعملهم. انتو فيكم تحطوا نعناع بالكمية كلها، وفيكم تحطوا شوي ماء زهر اذا بدكم. وهيك صارت جاهزة. كتير كتير طلعوا طيبين، وصحتين وهنا.